تقصد ايه؟ يعني مش بلدي لم تهتم فيه، ولكن طبعا الاهتمام المعنوي حصلته، واشكر يعني ناس كثيره جدا من القيادات اللي في مصر طبعا دعمتني، ولكن كلها في الاول والاخر دعم معنوي. يعني انا لما اطلع مثل مصر كنت بدفع من معايا انا تكليفات السفر كامله، وتكليفات المعرض اللي بسافره من معايا انا. لكن هنا في الامارات يعني ان كانت دولتي وان كانت مدرستي هنا دعموني، دفعوا لي اي حاجه بطلع اعملها على اكمل وجه، يا دوبك ان انا بس شغلتي مخترع بطلع ادعم المشروع بتاعي، وان انا اجيب لهم مركز مش اكتر. لكن في مصر انا اللي لازم ابعت الابستراكت، وانا لازم ادفع على الويب سايت، وانا. لكن هنا انا مجرد مخترع بعمل شغلتي، ان انا اطلع اقدم اختراعي، وليه ان انا اجيب مركز للدوله دي. استاذ مصطفى، المشروع ده كان ممكن يعني يتكلف كام عشان يعني يخرج الى النور؟ يعني انت كنت محتاج كام في مصر؟ والله التكلفه بالذات ما اقدرش اتكلم فيها، لان انا عملت كام تكلفه على كام دوله، وكل تكلفه بتفرق من دوله لدوله، لان المشروع مش مشروع بوكس صغير او حاجه صغيره، لا ده محطه توليد كامله. يعني تقريبا الامارات اتكلفت كام تقريبا يعني؟ تقريبا ما اقدرش ادي حضرتك والله، يعني وانا افاده ما اقدرش ادي حضرتك يعني رقم، يعني ما تقدرش تدي رقم. انا قصدي يعني مصر كانت غير قادره على ان هي تكلف لك المشروع ده، امكانياتنا ما تسمحش. مصر مش غير قادره، مصر بس تفكيرها ده طفل عنده 16 17 سنه مش هيدي اللي بيديه العلماء اللي عندهم 50 و60 سنه، فخليك يا حبيبي على الجنب ليه ما تحصل 50 سنه. خليك يا حبيبي على جنب، اركن يعني. انا اولا طبعا انت ما رحتش بعيد، انت رحت الامارات، والامارات ومصر يعني نحن نستشعر ان هذا الوطن الجميل، يعني الوطن الجميل منا واحنا منه يعني. الامارات هي دول الثانيه. يعني انا قلت لك احنا كلنا دول عربيه، دول عربيه امه واحده. لا، وخاصه الامارات تحديدا لها في قلوبنا كمصريين، والشيخ زايد رحمه الله. انا ارفع علم الامارات، وان انا ارفع علم الامارات طبعا الكل تجادل عليه، واللي طلعني خاين واللي طلعني يعني ما شاء الله في الاخبار. لا بالعكس، يعني الامارات واقفه. انا رافع علم دوله يعني هي ومصر ما يختلفوش. يعني هو قمه الولاء والانتماء للبلد اللي مدت لك ايديها. تاني حاجه الامارات في النهايه. اتفضل. يعني انا هنا ما قلتش حضرتك مدرستي هنا مدرسه دبي للتربيه الحديثه، مش هروح بعيد واقول لك جامعه ومؤسسه وي مدرستي نفسها مقدمه لي الدعم الكامل. نعم. مدرسه دبي للتربيه الحديثه هنا. وبعدين يعني زي ما بعود وبأكد، انت في الامارات، انت في مصر، انت في وطنك، لان في النهايه احنا بنتكلم عن العروبه وعلى ان احنا نزيل هذه الفوارق بيننا.